هالليل لحالي عم واسي حالي. ركز لي. ما بدي يكسر خاطرنا، ماكو بقلبه حنية، واللي يكسر خاطرنا. ميرا دق بكي وبكينا. قول ليش. ما شفت. انا اوضح لك ليش. ليش؟ لان هاي عندها حبيب ومتجانسين. انت تتذكر اغاني اميره لما كانت ويا محمد، شلون كانت اغاني مفرفشه وحركات. واذا وصل 50,000 like مثل ما شفتوا. الا اصالحهم. يا هلا والله، شلونكم؟ يا شو هلا. اخباركم؟ ان شاء الله بخير. رجعنا لكم بردة فعل جديدة. اكرمو. شنو اكرم؟ اكرم. شو اسمك؟ اكرم. هذا شو اسمه؟ شوف، تعلم. هلا. يا هلا والله، رجعنا لكم بردة فعل جديدة انا و هذا القايد، سبحان الله. هذا هم اثنين يعني. انا واكرم رجعنا لك. ردة فعل جديدة. ليش ما تعرفت؟ ليش هو؟ ها. إيه. انا عاكش. انا واكرم. okay، انا عاكش. انا واكرم اخوي، حبايب قلبي، سوينا like للفيديو و اليوم عندنا ردة فعل طبعا على اغنية اميرة وسيمو، اثنين اغاني بنات. حلو، لعبت البناء. لعبتك. حلو. جاهز؟ جاهز. حطوا لنا like، اشتراك بالقناة، شاركوا الفيديو اصدقائكم، وخلونا نسمع على طول، ما نطول عليكم. يمي. جاهزين؟ يلا. يمي. ابو يلا يلا يلا. وبالاخير راح نقول منو افضل اغنية. خليك بعيد عن قلبي وانسى الايام اللي كانت بيني. شوف، كل كلمة أريدك تركز بيها. حلو. خليك بعيد عني وانسى الأيام، من المقصود بيها؟ هاي من هي تغني؟ هاي أميرة. اميره. حركات بركات خالة أميرة، هاي الأغنية مقصود. شوف شوف، ورا ساعة من نزل محمد نزلت هاي الأغنية. لا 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 لا، لا. آه. والله. والله يمي هاي. والله العظيم. وبينك سميتها وهم، في ناس بتوفي وعودهم قد الكلام. صارت راويه بين الديك والواويه صارت. شفت؟ والله العظيم. وعود وكلام وحركات. ركز انت بس ركز، شوف الكلمات شلون بيها معنى. وناس بتحكي كتير ما بنشوف افعال. روح عني بعيد. عجبتك لقطة؟ لا، شغل شغل شغل. زين نوقف. ما بدي حبيب، العشرة اللي بيني وبينك صار بيت مسكون. يعني محمد كريم منزل اغنية ويقول المقابيل ما وفولي، وهاي نزلت اغنية وقالت المقابيل ما وفولي. من الخاين فيكم خالي؟ وقف مصدوم بمري. يعني ليش هيك؟ ليش؟ شنو سببها؟ ليش؟ انتم ما انتم هم تكتبونا بالتعليقات شنو الموضوع؟ إيه. شنو الموضوع بس يعني؟ صراحة التصوير شغل شغل هذا نحكي. التصوير هم إيه. حلو، okay؟ التصوير والكلمات واللحن. انت شفت ردة فعلك على راي محمد، ردك تكون لك التصوير، صح ولا لا؟ اي صحيح، رهيب والله العظيم. ضحيت كتير، شو كنت صغير، طلع من قلبي وقتها كل شي فيني بيهم. صحيح صحيح صحيح. الله الله الله، أوه، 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 أوه. حتى ما وقفتك عندك ملاحظة. امنيتك قاعد قدام ابني وحش فيها قام سيد اكرم. خلاص، بعدك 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 بعدك، حياتك قدامك. وقف وقف وقف، خلينا نعطيه مجال يحكي. شغل شغل شغل. بس شوف بس شوف. هيني بهالليل لحالي عم واسي حالي. ركز لي. ما بدي رخيص ولا غالي. كانت تنام على صوته، هسه زين. تال الليل تبقى وحدها، يعني بس شوية ما حبت. ما عاد لا. غالي. خلاص، وقف الفيديو وراح احكي كلمة وعاكش مسؤول عليها. انت مسؤول. عاكش مسؤول عليها شخصيا، اخذوها من يمي. الفيديو هذا اذا وصل 50,000 like، قليل ولا شوية؟ كمل. 50,000 like لأصالح محمد وأميرة، وش يصير خليه يصير. هاي دخل قوي، okay. يلا اخذوها من كرتا يا خسارة الليالي. يا خسارة الليالي، يا نجوم الليل هدل الحيل، ارمي علي غالي نسيني الويل، كلام الزين كله تمثيل، وانا عشت الدور ضحية، ليش قل لي يا زين؟ روح عني بعيد، ما بدي حبيب، العشرة اللي بيني وبينك صار بيت مسكون. يعني ظاهر مجروحة، يعني واحد من الجرح ماكو يطلع الكلام من قلبه، يعني تعرف انت ما مجرب هذا الشيء، مجرب؟ جرب. انا مجرب بس بالتواليت. القرا والجيب. اسف اسف، شغل. هسه كملنا اغنية اميره. نعطيها تقييم لو ورا ما نكمل الاغنية مال البنية. ورا أقول ورا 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 نكمل. حتى نشوف الشغل والترتيب. okay يلا. هلا بسيمو. اميره دق شي وبكينا. قول ليش، انا اوضح لك ليش. ليش؟ لان هاي عندها حبيب ومتجانسين. انت تتذكر اغاني اميره لما كانت ويا محمد شلون كانت اغاني مفرفشه وحركات؟ هالشكل. هاي عايش الحب والاحساس، تعرف انت مشاعر الحب والحركات. كمل. واللي ما يقول توبة إلا ألعب بطوبة، واللي ما يقول توبة إلا ألعب بطوبة. يخافوني من نظرة، يعرفوني كلش خطرة، قلبي مو سهل كسرة، قلبي من نار وجمرة. بالنظرة طيح زلمة، ما أتقشمر بكلمة. لان قالت قلبها نار وجمره، يعني ما حد يقدرها، ما حد يقدر لها، انا ما حد ما يقدر لي. والله جاد ما حد ما يقدر لي. الله جاد. okay. كلمة بالنظرة طيح زلمة، واللي يندك بيا يا ويلو مني يا ويلو، جاب الروح الأذية. دير بالكم، واحد عندك ببنيه ما تعرفها. اسماعيل خالي. خلا الله يساعد يلوف عليها. كيف الله الزلمة هاي. الله أني حلوة. خلينا نسولف شوية خالي، خلينا نسولف. باعوا احنا راح نعطيكم تسريب للمستقبل. عندك؟ عندي. يلا. يمي عاكش بعد. يلا. اسمع، هاي سيمو وجيلو بالمستقبل راح يصيرون مثل محمد كريم واميره. صيحوا. اوه حبيبي اخذها مني، اقل الشهر اذا ما صار هذا الشيء ما افتهم شيء. لا ما اعتقد، لان ذولا قال مسيطر كفيلك العباس قالت لي هيك بالعباره مالتها، اللي احبه ما يصير رجلي وابو بيتي حشو قشع. يا ابويا. هيك اثنين. الاغنية طبعا مفرفشه، من قلت لك انا السبب الوحيد اللي يخلي الاغنية تفرفش شنو هو؟ حبيبها مونسها ومدلعها، اميره مضربه بوري. فالمطلوب منك يا سيد اكرم انه تعطي تقييمك لاغنية اميره من 10. كونها مضروبة بوري وبهذا الاحساس وبهاي المشاعر نعطيها تقييم 9 من 10. اوه مثل ما شفت اعزائي المشاهدين، وهسه راح نشوف تقييم الاغنية. لا لا لك المرة سيمو تقييم لنا اغنية الاميرة. اغنية اميره يا عزيزي، اغنية محمد اعطيتها 8. حلو؟ حلو والله. okay تمام. اغنية محمد اعطيتها 8. زين. فاغنيه اميره 6 من 10. اوه 6 من 10. 6 من 10. اغنية سيمو مفرفشه الاغنية حلوة، فرفشة. نعطيها 10 من 10. الاغنية اللي ارقص واتفاعل لها full عندي. خوش؟ رجع لي. رغم انه هاي رجع لي مال بسرعة. okay يلا. فحبايب قلبي، اغنية سيمو صراحة ما عجبتني مثل اغنية اميره، فراح اعطيها 11 من 10. الله okay. العظيم. ايه. إيه، okay يلا هنا خلصنا. خلصنا. بعد عندك شيء؟ لا ما عندي. ما عندنا شيء يا الربع، خلصنا. حطونا like واشتراك بالقناة، شارك الفيديو اصدقائكم، وكتبوا لنا شنو تحبون نسوي لكم رد واذا فعل. وصل 50,000 like مثل ما شفتوا. الا اصالحهم. شوفكم فيديو خليها جديد. متوقع للفيديو. لا انتم بعد كتبوا لي منو احلى. okay okay. اغنية اميره لو كتبوا ما منو احلى، شعر اكرم لو شعري؟ يلا يلا نشوفكم يلا الفيديو الثاني. الاسود ولا الابيض. مع السلامة.